السلام عليكم طلاب. طبعا راح نبلش ان شاء الله بشرح مادة المحادثة. زين، هذا الفيديو مخصص لطلاب الجامعة الإسلامية المسائي. كل التوضيح اللي وضحه استاذ مهدي راح اوضحه اليوم لكم بمادة المحادثة ان شاء الله. زين، يعني هذا الفيديو كفيل انه مجرد تشاهده مرتين تحفظ المادة، حتى ما يحتاج ترجع للكتاب، لان المادة كلش سهلة وسلسة وواضحة ان شاء الله. نبلش على بركة الله. ال unit الاول، صفحة 10. بهذه عندنا المهم هنا: did you know in the UK people say cinema؟ يعني ببريطانيا يقولون سينما، و in the US say movies. زين، هنا عندنا what the main reason for the phone call؟ يعني هنا يقول لك شنو السبب اللي خلى مارك يدعو براين؟ طبعا هنا جوابها C، to invite براين a birthday party، حتى يدعو لحفلة عيد الميلاد مالته. زين، هنا عندنا هذا التمرين B، هذا جدا مهم، هذا محلول عندكم بالكتاب. هنا عندنا invitation وال reply to invitation. هنا تختارون شنو الدعوات وشنو ال reply to invitation، الرد على الدعوات، تمام؟ طبعا هذه تنسب لها هذه. زين، هذين الاثنين هم عندنا هنا، هذين الاثنين invitation دعوات، وهذين الرد عليهن. الدعوة على اليسار والرد عليها على اليمين. هنا هذا التمرين يقول not everyone accepted Mark's invitation، يعني مو الكل يقبل الدعوة مال مارك. هنا الجواب مالتها good but I'm afraid، يعني يقول لك هنا اخاف انه عندي عمل الاسبوع المقبل او عطلة نهاية الاسبوع. زين، هذه جدا مهمة، هذا الرد المهذب مثل ما نسميه. هنا what sound missing بكلمة what day؟ تقول what day، مبين حرف ال T مفقود، تمام؟ هنا يقول لك why the missing sound؟ يعني ليش هذا الصوت مفقود؟ هنا الجواب مالتها هذا ال A، this a natural way of linking. يعني هنا يقول لك هاي الطريقة عند الأجانب مال ربط الكلمات هيجي تكون. هذا وينه؟ when speaking English. هذا الاختيار A. نكمل. هذا عندنا تمرين focus on، هذا جدا مهم. هنا منطيك مجموعة خيارات A B C D E، ويقول لك شنو اللي تجي ببداية المحادثة وشنو اللي تجي بالنهاية، تمام؟ يعني مثلا hello مبينة beginning، see you on Saturday ending نهاية، وهكذا الحلول البقية اللي محلولة عندكم، تمام؟ طلاب، هذه محادثة، هذه ما تقبل غلط، لازم حفظ هذه، تمام؟ هذه كلها حفظ اللي محددة بالأحمر. طبعا المحدد بالأحمر كله مهم. هذه اما يجيب لكم مثل هسه هاي hi it's Mark here وجوا فراغ، يا اما يجيب لكم فراغ وانتم فوق تحطون هذا الجواب، تمام؟ يعني حفظ مهمة. هنا عندنا سؤال هذا مهم: how many people are talking؟ هنا الجواب مالته 3، هاي حول الحفلة. زين، هنا عندنا ثلاث أسئلة جدا مهمات. يقول لك why does Mark leave the conversation؟ ليش مارك غادر المحادثة؟ هذه هنا جوابها A، to talk to other people، جدا سهل. والسؤال الثاني: Mark and ريشما are، يعني يقول لك مارك وريشما شنو هم؟ هنا اختيار C، neighbors، جيران. و how long has ريشما known Mark؟ يعني ايش قد صار لها تعرف مارك؟ ريشما المغضوب عليها. 2 years، سنتين. زين، نكمل. هنا عندنا ايضا focus on، هذه قواعديه. عندك هنا ماتش، هذا هم ينحفظ، ما يقبل نقاش، هذا كليته حفظ. زين، حفظ مع المطابقة مع الجواب. زين، هذا قواعدي، تمرين قواعدي. نكمل. وين وصلنا هسه؟ احنا صفحة 13، هذا صفحة 14. طبعا شكو did you know مهم طلاب، هذا المحدد بالاحمر. هذا عندنا هنا اختصارات. زين، مثلا BRM اختصار ال bedroom، PW per week، N/S non smoker، وهكذا. هاي الاختصارات كلها حفظنا اللي بالدائرتين الحمر، تمام؟ هنا عندنا مهمة: people say flat in the UK، يعني هنا يصيحون للشقة flat بريطانيا and apartment in US. هاي ركزوا عليهن دائما يجن ذني. يعني يقول لك يصيحوا لها apartment بامريكا، و unit تستخدم في نيوزيلندا واستراليا، يصيحوا لها unit، تمام؟ نكمل. وصلنا حاليا صفحة 15. هذه عندنا هنا من landlord، دارت المحادثة بين landlord وسوزان وسألته عن العنوان. هذه جدا مهمة وتحفظ، هذه داخل المستطيل الأحمر، تمام؟ ولا هو هذا مو مستطيل، ايش باقي بي؟ المهم، يقول لك هنا what happens to Susan voice؟ هاي بعد ما تسمع المحادثة لازم تعرف الجواب. هنا يقول لك تغير لو بقى نفسه الصوت مالتها من سمعت العنوان؟ هنا الجواب B، it stay the same، يعني بقى نفس الصوت. هنا عندنا هذا ال focus on، هم تمرين مهم. هنا يقول لك شنو السؤال اللي more polite، اكثر تهذيبا بين ذن الاثنين. زين، انت خلي كلمتك المفتاحيه هاي more polite، اكثر تهذيبا. I was just wondering. Where is it؟ It is، عفوا، هذا الجواب الصحيح مالتها مو الثاني. زين، عندنا هنا النقطة الثانية، هذه يعلمك قواعديا شلون تخلي الجملة أكثر تهذيبا، تمام؟ النقطة الثالثة، منطيك أسئلة لكن شوية بطريقة عادية، يقول لك سويها more polite، اللي هي هذه قلنا عليها. زين، more polite، سوي الأسئلة هذه أكثر تهذيبا. هنا حال لك وحدة، قال لك how far is it؟ هنا تقول I was just wondering how far is it. هنا البقية كلها تضيفهن، تمام؟ How much is it، يعني تضيف لها I was just wondering how much is it. زين، وهكذا بقية الأجوبة مثل ما موجودات عندكم بالكتاب. زين، نكمل. هذه هنا المشاكل اللي صارت. هنا همينة منطيك أيضا أسئلة، مثلا هذه هم تحفظ حفظ، يعني محلولة عندكم بالكتاب. When did the problem start؟ يعني شوكت بدأت المشكلة؟ الحل هو last night، الليلة السابقة. وهكذا بقية الأجوبة، هسه ما موجودات بكتابي، موجودات بكتابكم، حفظ ذني، ما تقبل غلط. هنا عندنا هذا التمرين بالأسفل بصفحة 16، هنا منطيك مجموعة مشاكل وهنا الحلول. زين، ايضا حفظ هذا، مثل I've lost my key and I can't get inside، يعني اقول لك ضيعت مفتاحي وما اقدر ادخل، فشنو الجواب؟ B، اللي هو get a new one made، يعني اصنع نسخة جديدة. The shower is broken so I can't wash، ال shower، المسبح انكسر لذلك ما اقدر اسبح، فهنا الجواب شنو؟ send a plumber، هذا ال A، الحل مال المشكلة، ارسله للسباك. وهكذا البقية مثل ما محلولات قدامكم. زين، طبعا جاي نمشي بسرعة حتى نوضحهن وما يصير الفيديو ما اطول عليكم. زين، نقول لك when something goes wrong and explain و suggest solution، نقول لك انطي مشكلة واقترح الحل مالتها. زين، هنا هذه ترك الثانية، هذه شوفوها other expressions، وهاي الثانية هم تترك، فقط اول ثلاث اسطر منها، اول ثلاث اسطر منها اللي هي هاي problem. زين، وهذا ال solution مالتها، الحل، هاي تحفظ وهذا حل المشكله، تمام؟ هذا المشكلة وهذا حلها. نكمل، وين وصلنا؟ يا صفحه؟ حاليا طبقنا بال unit الثالث. زين، هذا صح وخطا، ما بي، يعني هذه الاولى صح، when you go through، يعني حفظ هذا عليكم، ما بي شيء، بس صح وخطا، تمام؟ هنا عندنا ال focus on، هذا التمرين جدا مهم. هنا منطيك رقم، رقما، ويريد من عندك كتابة ياهو الصحيحات من ذني. شلون هسه هاي 250، الصح 250، 5200، الصح 5200، وهكذا بقية التمرين. زين، جدا سهل هذا، هذا يحفظ طبعا كليته، اربع نقاط. وهنا عندنا اسئلة استيعابيه واكو احداث، هذا ايضا يحفظ، محلول عندكم بالكتاب. زين، هذا ال understanding عفوا والاكشن، شنو اللي الاسئلة الاستيعابيه وشنو الاحداث من ذني يحل هنا، محلول عندكم بالكتاب. زين، هنا هذه البطائق مال know my card، day pass وال rainbow card، هذه طبعا عليها قطع. هنا يسأل سؤال، يقول asked about two of the following، هنا يقول هو سأل عن اثنين أشياء، ال multi trip tickets، هذا الشيء الأول اللي سأل عنه، والشيء الثاني discount card، يعني بطاقة الخصم. زين، هذه سأل عنها. هنا عندنا مجموعة أسئلة، هذه جدا مهمة، هاي تحفظ. شوفوا الأسئلة من A إلى J، A B C D E F G عفوا. زين، هذني كلها تنحفظ. طريقتهن شنو؟ بعد ما تقرا القطعة، بس انت صعب عليك تقرا القطعة، فمن تحلهن احفظ الحل مالتهن. مثلا A، you can use it every Friday، تقدر تستخدمها فقط كل يوم جمعة. بالقطعة هي مذكورة، اللي هي هاي know my card، هاي وينها؟ هاي اللي تقدر تستخدمها كل يوم جمعة. زين، you can buy one for 5000 ين، تقدر تشتريها ب 5000 ين، يا هي اللي هي ال rainbow card، تمام؟ فهذا هيك هاي طريقته ينحفظ. زين، وان شاء الله بالتوفيق. لهنا انتهى الفيديو وانتهت المادة. يعني هذا الفيديو ما يتجاوز ال10 دقائق، كفيل انه تشاهده مرتين تحفظ المادة كليتها، جدا سهلة وبسيطة. وان شاء الله الفيديو الجاي راح يكون عن مادة ال grammar، واذا لحقت اسوي لكم عن الكتابة. زين، والله يوفقكم ان شاء الله.